السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك؟ أنا بخير شكرا. وأنت كيف حالك؟ أنا أيضا بخير. ما اسمك؟ اسمي محمد حسن جميل. من أين أنت؟ أنا من بلد الأديس. هل تتكلم عربية؟ أتكلم قليلا. إلى أين تذهب؟ أذهب إلى المطار. لما تذهب هناك؟ للسفر إلى البيت. متى ترجع؟ سأرجع بعد شهر. هل هذا صعب؟ لا هذا سهل. كم الساعة لنا؟ الساعة الواحدة. شكرا جريا. عفوا. أين المستشفى؟ هو قريب. اعطني ماء. تفضل. إلى اللقاء. مع السلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. মারহাবা বলেন। সময় কম।